ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اليوم إن شاء الله غادي نصاوبوا واحد وصفة من هاد الوصفة ديال الناس اللي كيكون فيهم الكحة بزاف وفي هاد الموسم ديال الشتاء. قناة هي جديدة وإن شاء الله كنتمنى من الله يعني تستمر وتطلع يعني وتطلع لقدام. بالنسبه لهاد الوصفه كانت واحد السيده الله يجازيها بخير كنت تلاقيت بها في السوق ممتاز وكانت شافتني مريضه وقالت لي هاد الوصفه ديريها ان شاء الله فيها 3 المكونات كيف كتشوفوا. راه قالت لي مزيانه وغادي ديرها ان شاء الله ويكون لها الخير. وفعلا جيت ودرتها يعني وصلحت ليا اللهم لك الحمد. ودابا بغيت نشاركها معكم في هذا الفيديو ان شاء الله باذن الله. هاد الوصفه كتكون من 3 تاع المكونات. كاين حامضه تقريبا حامضه قد هذه تتقطعوها بحال الطريفات. كاينه معلقه سكنجبير، هاد المعلقه ما كنكثرش فيها صغيره تاع السكنجبير. وكاينين تقريبا 3 معالق ديال العسل. ما كاين مشكل حتى هو يمكن تستعملوه في إترو ديال الماء كنديروه وكنقلوه ان شاء الله باذن الله. نشوفوا الطريقه ديال كناخذوا الخلاط الكهربائي وباش كنخلطوا هاد حامضه متوسطه الحجم نديروها في الخلاط. هادو الماء مع الحامضه نديرو شويه ديال الماء باش نخلط. كنعاودو نزيدو يعني عندنا إترو ديال الماء اللي كنديرو. مازال ما كنصفيوهاش حتى كتطبخ لينا نديرها في الكاسرونه. هانتوما شفتوها كي ولات بيضاء واش عندها ديك الكشكوشه الفوقانيه نقدروا نحيدو عليها نحيدو لها ديك الكشكوشه. الكشكوشه كتحيد من هاد الدواء هذا مزيان في هاد البرد كيليق للصغار والكبار وما باقيش الواحد تيكحب. الكحه كتحيد. القرجوطه الا كانت مجروحه كيتحيد من داك الجرح اللي كيكون يعني هذاك النزلات البرديه اللي كتكون صعيبه. هذه وصفه مزيانه كتساعد الواحد باش يتحسن. وملي كتشرب واحد الكاس كبير منها سبحان الله كتحس بصدرك فيه واحد الصفايه.
تنطفي عليه دابا لان تبغ. ان شاء الله هاكا دابا جا هاكا، دابا باقي سخون، غادي نخليوه يبرد ان شاء الله، ومن بعد غادي نصفيوه الصفايه، نعاودو نرجعو ان شاء الله الى برد باذن الله. دابا ان شاء الله غادي نصفيوه باذن الله. نزيدو فيه هذه معلقه صغيره ديال سكنجبير، وغادي نزيدو فيه هاد 3 المعالق ديال العسل، هو اللي الا كان الحار ما كاين مشكل، ما عندكش العسل العادي ولكن هذاك اللي تيكون في السوق الاسواق الممتازه تا هو راه مزيان شويه. وغادي نديرو كاس يعني نحطوه في كيسان الناس، ها هو غادي يشربوه العائله كامله ان شاء الله. يتعاود ما غاديش يخطاكم يعني في الدار، وغادي ديما تديروه باذن الله. ان شاء الله يداوي ويحيد الكحه ويحيد كلشي. دابا غادي يبقى تيبرد، وغادي نديروه في طبق التقديم. من بعد ما كيدفى كنديروه في طبق التقديم، وكنشربوه في الليل فاش نبغيو نعسو، وكنحسوا بواحد الراحه، وكنخرجوش للبرد، وكنعاودوه المره الاولى ومره الثانيه ومره الثالثه. الحمد لله كتبقى تلقى واحد التحسن، وان شاء الله يكون زعما تحسوا بواحد الراحه. وتنتمنى من كل المريض الشفاء العاجل ان شاء الله. وهادشي اللي كاين، وتنتمنى انكم تبارطاجيو هذا الفيديو، دعموا الفائده، واللي مازال جديد يتابونا في لاشين وشوفوا الفيديو حتى الاخر، واللي عجبو يدير لايك. كنتمنى لكم كل الشفاء والصحه والسلامه، ونقولوا الى موعد ثاني ان شاء الله، ومع السلامه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.